عسلامة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم وصفة جديدة، جبت لكم خبيزة جاتو بنينة تهبل. اش باش نقول لكم، سهلة ما فيها حتى شيء. بالكريم زيادة، ماهيش كريم وبور، كريم سهلة برشا. نوريكم طريقة التحضير، تبعوا الفيديو حتىش للاخر باش نعطيكم لي زاستيس كلها. دونك اخزروا لها. طريقة التزيين زيادة سهلة برشا برشا. دونك ما تنساوش اللي يتفرجوا فيا اول مره يعملوا لي ابوني، واللي ديما يتفرجوا فيا ما ينساوش يحطوا لي جاميت الكومنتير نتاعهم باش يشجعوني. ونتعداو لطريقه التحضير والوصفه نتاعنا. وطو باش نبداو الوصفه نتاعنا. ديجا سبقوا في فيديو، نخلي لكم اللين نتاعو في الديسكريبسيون ولا في اخر الفيديو تلقاو اللين. عملناها الباط جينواز، يعني سهله ما فيها حتى شيء. تشوفوها في الفيديو اللي ما تفرجش فيها. دونك انا حضرت الباط جينواز نتاعي هيا، شوفوا ما شاء الله. عملت 5 كعبات عظم، 200 غرام فرينه و200 غرام سكر، هذيك هي وشويه فاني. والطريقه شوفوها في الفيديو. عندي هوني سيرو دومبيباج زيدا سبق وعملناه مع بعضنا، 100 مليلتر ماء و100 غرام سكر، ونحطهم جوست يغليو دقيقتين ونهبطوه. توا باش نسقي الجينواز نتاعي. فوالا نسقيها بالكدا ونخليها ترتاح تشرب السيرو نتاعها، وبعد نخليوها تبرد على الاخر خاطر مازال دافيه ما بردتش، باش نجمو نحطو عليها الكريم. ومن بعد ما نخليوها تبرد نتعديو توا مع بعضنا باش نشوفوا طريقه تحضير الكريم. توا باش نعملوا الكريمه نتاعنا. عندنا هنايا سخنت انا 400 مليلتر كريم ليكيد، باش نحطوا عليها 400 غرام شوكولا. نجموا تعملوا نص الكونتيتي، يعني خاطر حاجتي فيها الكونتيتي الكل للجاتو هذايا. ونقعدوا نذوبوا بشوي بشوي الشوكولاته بالسخانه هذيك نتاع الكريم ليكيد. وهكي بعد ما ذابت الشوكولا الكل، قعدت نحرك لين ذابت الشوكولا في الكريم ليكيد هذيك السخونه، باش نزيدو بريسك 2 كويير نتاع زبده، 2 كويير فوالا نتاع زبده، ونذوبوها مع الشوكولا هذيك. مازالت سخونه نكمل نذوبو فيها الزبده باش تعطينا اللقه. فوالا هكايا كملت ذوبت الزبده نتاعي. اون بليس الطقس سخون، دونك باش تقعد شاده السخانه الشوكولا والكريم. كان تعملوها تبدا الطقس بارد بارد، تنجموا كي ما يذوب لكمش ترجعوا شويه دوبليج على الكاس. بي وتوا باش نزيد الكريم شانتيي، قربت 100 غرام كريم شانتي ونخلطوها مع الكناج هذيك. فوالا باش تولي لنا كريم، باش نزينو بها الجاتو نتاعنا. وهكيا من بعد ما عملت الكريم شانتي خلطتها مع بعضها باش نخليها تبرد، وكل مره نحركوها نخليوها تبرد، وكل مره نحركوها لين تشد روحها. الدنيا سخونه باش نحطها شويه في الفريجيدير بعد ما تبرد، وكل مره نحركها. نوريكم القوام نتاعها بعد كيفاش يولي. وغسلوها روعه، وبنا على بنا زاد بنينه. وتوا رجعنا عندنا الكريمه نتاعنا، اغسلوها كيفاش جات. اما لازمكم ديما تحركوها، تحطوها في الفريجيدير، وديما تحركوها لين تشد روحها. اغسلوها صدقوني بنينه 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 بدرجه غير عاديه. انا ذقتها وجربتها اسهل من الكريم وبور وابن من الكريم شانتيي، يعني جربوها وما تندموش. باش نستحقوا المونتاج نتاعنا الجينواز اللي قلت لكم عليه، قسمتها سور 2 حسب المول نتاعي. انتم باش تختاروا المول اللي تحطوا فيه، اي مول عندكم، اي بلاتو، اي حاجه باش تعملوا فيها، ولا تنجموا تعملوها طول على البابي كويسون. باهي باش نستحقوا زيدا بسكويت، اي بسكويت عندكم في الدار، شوكولا ولا هكي سايده ولا اي حاجه باش نستحقوا. هنيه الحليب، انا عملت حليب مع كاكاو، حطيت زوز عوالب حليب ومعهم
3 مغارف كاكاو. انا اخترت الكاكاو خاطر مر وخاطر الكل سكري، حبيت شويه هكايا باش ما نعملهاش حلوه برشا. دونك كيفاش نبداو؟ باش نعملوا صفه بصفه، باش نعمل صفه بسكويت وصفه ورقه جينواز. جربوهم ما تندموش، لعيد ميلاداتكم ومناسباتكم الكل شيء ما تندموش. دونك نغطسوا البسكويت نتاعنا فوالا، نكملو هكا صفه كامله هكايا. تو كمان حطينا الكريمه، باش نحطوا الفاكهه نتاعنا ما اختياريه. تنجموا كان عندكم متوفره تحطوا، ما عندكمش ما تحطوش. تنجموا زاده تحطوا في عود اللوز ولا البوفريوه ولا اي فاكهه يعني في غويسك، تحطوا البنان. البنان يمشي مع الشوكولا بالكدا بالكدا كان تحبوا. اذا انا نعطيكم يعني الافكار وانتم هاكا تختاروا. التزيين اذواق. باش نحط هنا الفاكهه نتاعي هكا كيف ما هكا، نعمل طبقه بالفاكهه زاده. نشخشخها فوالا. وتوا باش ناخدو الجينواز نتاعنا. ديما الجينواز تخليوها في البابي باش تسهل عليكم الحطه. من بعد انا نعمل لها السيرام نتاعها كل شيء باش نحطها هكايا هكا فوالا. وننزلو شويه باش تتخلط الفاكهه مع الكريمه. وتوا باش نعاود نحط بارتي نتاع الكريم، ومن بعد نعاود نحط بارتي بسكويت، وبعد نعاود نحط البارتي نتاع الجينواز في الاخر. كملت المونتاج نتاع الجاتو. دونك باش نحطها توا في الفريجيدير في الفريغو ترتاح ساعه ساعتين كيف ما تحبوا نتوما. وكان ما حاجتكمش بها باغ اكزومبل اليوم تنجموا تحطوها في الكونجيلاتور، مي تغطيوها من الفوق وتخليوها النهار اللي باش تستعملوها تخرجوها وتكملوا تزينوها. دونك انا باش نحطها توا خاطر حاجتي بها، باش نحطها في الفريجيدير وبعد نرجع نوريكم كيفاش نكملوا نزينوها توتالا. هوني باش نبدا نحضر التزيين الجاتو نتاعي. دونك خديت بابي كويسون هذايا اللي نفرشو في البلاطو، بابي كويسون، وقصيته على علو الجاتو نتاعي. وهنا عندي الشوكولا ذوبت على بان ماري، وباش نصبها على الغيبون هذيك اللي قصيته من بابي كويسون، باش نصبها عليها هكايا. وديما نقولكم في التزيين راهو كل واحد والاختيار نتاعو، انا نوريكم وانتم حرين كيفاش تزينوا. وباش نحلها عليها الكل على الغيبون هذيك الكل ونخليها تبرد، ومن بعد نوريكم كيفاش شنو باش نعمل بها. تحطها هكا الكل على الغيبون عليه الكل. لازم الكل تغطى بالشوكولاته. كي نشوفوا كيفاش انا حليت على الغيبون هذيك الكل باش نخليوها تبرد فيها قلقله. وبعد بيوني خديت شوكولا بلون تاع باماري وذوبتها وحطيتها فوق البابي كويسون، خليتها بردت شدت روحها. وتو باش ناخذ مول مدور وباش نقعدوا نقصوا فيهم هكايا دوره دوره، باش نقصوهم دوره دوره هكايا لين تحصلوا على الشكل هذا ريتوه باش نكملوا نزينوا بيه. نكملهم ونرجع لكم. هذا الجاتو نتاعنا نحيته من المول وزدت غلفته بشويه كريمه. وتوا هذيا الغيبون اللي عملتها قبيله هكا خليتها شدت روحها. ان شاء الله بركه الدنيا سخونه ما تعطلنيش. باش نبدا نحيها من البابي. ديجا كسرت لي شويه خاطر الدنيا ياسر طقس سخون. اسي باش نحيها بشويه بشويه. نحينا الغيبون كومسا هكا
ونبدا نلصق فيها حتى كي تكسرت شويه سي با غراف، حتى كي تلصق ماهاش تبان. وهذه بعد ما لصقت لها الغيبون نتاعها ما نكذبش عليكم ياسر الطقس سخون عذبتني. دونك البارتي هذه ذابت لي في يدي، دونك عملت لها شوكولا بلون خاطر شاده روحها ديما شوكولا بلون، ريتوها كيفاش فوالا. دونك توا نكمل نزينها. عندي شويه كريم باش نكمل بها، فوالا نرشكل واضحه. باش نكملها الكل هاكي بالكريم. هاكي بعد ما كملتها بالكريم باش نحط لها شويه لوز هكايا. ديما نعطيكم انا الافكار نتاع التزيين كالعاده، وانتم عندكم حريه الاختيار. ليسونسيال نعطيكم الباز، ومن بعد الكرياسيون ترجع لكم نتوما. حطوا لها شويه فاكهه كيف ما هكا. ديما تعرفوا الجاتو بالفاكهه يبان لنا، تنجموا تعملوها بالغله زيدا. ننصحكم تعملوها انا توا في القايله، خاطر اما ننصحكم تعملوها في العشيه والا في الليل تحطوها في الفريغو اللي متغطوه، على خاطر الطقس سخون صدقوني ما يعاونش حتى طرف. فوالا وهكا الجاتو نتاعنا كمل. نتمنى انها عجبتكم. اغزروا ريتوها سايله بمقادير بسيطه شويه وصعبال. اغزروا لها. نجموا تعملوا كلها هكايا بشوكولا بلون ولا شوكولا نوار كيف وريتكم. وان شاء الله نتقابلوا في فيديو جديد. ما تنساوش كالعاده اللايكات نتاعكم، لي كومونتير جاميت نتاعكم تشجعوني باش نعمل ما خير. على بروشين، او revoir.